زمن الصهيونيين ويا جيش باكستان أسود الجبال ومحبي الإسلام هلم إلى مسرى نبيكم وأولى القبلتين فهلا اشتاقت جباهكم للسجود فيه. ويا جيش تركيا يا أحفاد السلطان محمد الفاتح وعبد الحميد هلم إلى ساحات المسجد الأقصى فقد ضاقت برؤيتكم. ويا جيش الجزائر عشاق الشهادة وفلسطين هلم إلى أهلكم في فلسطين فإنهم يستصرخونكم. ويا جيش إندونيسيا وإيران والحجاز وباقي بلاد المسلمين هنا القدس هنا مسرى نبيكم هنا أجساد أجدادكم من الصحابة العظام